استنى استنى ما تمشيش. سمعت عن كتاب بيتكلم؟ طيب عن فانوس جواه أرواح من الماضي في رمضان لسه شوية من سحر آتي. يا عم المسحراتي، أساطير أساطير. وفعلا هنا هتسمع عن حاجات غريبة بتطير في برنامج من سحر آتي. يا مساء الخير والهنا لكل سميعة مونيكروفون، معاكم مونيكا ميشيل. وأول ما دقت 6:15 هتدق معاها طبلة جديدة من برنامج من سحر آتي. طبلة النهاردة هتاخدنا نعيش في حكاية جديدة جوه كتاب مش عادي، كتاب سحري. هنروح دلوقتي لليلة من ليالي رمضان زمان كان بيظهر فيها كتاب غامض، مش زي أي كتاب، لأ ده كتاب انت اللي بتسمع صوته، مش هو اللي بيسمع صوتك وانت بتقراه. يعني أول ما تفتحه هو اللي هيكلمك، لازم تسأله سؤال واحد بس ويجاوبك، بس بعدها على طول هيختفي. بتبدأ الحكاية مع شاب اسمه راشد عايش في مدينة قديمة، كان عنده فضول في كل حاجة، فضول مش طبيعي، دايما يحب يسأل عن الحاجات اللي صعب تلاقي لها إجابة. راح في مرة لجده وجده حكاله عن الكتاب السحري، كأن كده الكتاب ده بيحسسني زي جوجل، أو بمعنى أصح دلوقتي هو شات جي بي تي. ما علينا. جده بقى قاله إن الكتاب ده مش بيظهر لكل الناس، لأ ده ظهر لناس قليلين جدا، وكل واحد كان بيسأله سؤال واحد بس السؤال ده كان بيغير حياته للأبد. وفي ليلة من ليالي رمضان قرر راشد إنه يدور على الكتاب ده. سأل كل التجار والشيوخ وحتى كل الناس اللي بتسافر، وقف واحد واحد ويسأله لحد ما لقى واحد عجوز بيقوله: يا ابني الكتاب مش انت اللي تدور عليه، هو اللي يدور عليك. لو كان سؤالك يستاهل هتلاقيه ظهر لك لوحده. أول ما سمع راشد الكلام ده احتار جدا، بس ما استسلمش، فضل يسأل ويسأل لغاية ما في ليلة تشوفه قاعد كده في زاوية من زوايا المسجد، لمح من بعيد ضوء خافت قوي جاي من ركن ضلمة. قرب واحدة واحدة لقى كتاب قديم غلافه من الجلد المتين، مرسوم عليه شكل هلال ومكتوب عليه بالخط العربي: اسأل وأنا أجيب. وهنا لو انت كنت قاعد جنب راشد أكيد هتتوتر، قلبه ابتدى يدق بسرعة رهيبة، فكر في مليون سؤال عشان لازم يختار بعناية، دي فرصة واحدة بس والسؤال واحد. يسأل يا ترى عن المستقبل، طيب عن مكان كنز أو فلوس أو حب أو سر من أسرار الناس اللي حواليه. ففي اللحظة دي وقف مع نفسه فجأة كده وافتكر كلام الراجل العجوز، لازم يركز في حاجة واحدة بس، وراح سأل الكتاب: إزاي أعيش حياة مليانة خير وسعادة؟ متهيألي كده إن أغلبنا إذا ما كانش كلنا يعني نحب نسأل سؤال زي ده. المهم الكتاب فجأة فتح صفحاته لوحده، وكأن الريح بتقلبها بسرعة، وظهر الكلام: اسعى للخير ومن غير ما تنتظر مقابل، وساعتها الخير هو اللي هيدور عليك. وفي نفس اللحظة نور قوي جدا خرج من الكتاب يزغلل عينك كده، وراشد حس بدفى غريب، ولما حاول يقلب الصفحة الكتاب فجأة اختفى. ومن يومها راشد بقى فضوله يروح لمعرفة احتياجات الناس علشان يساعدهم، وكان من أكرم وأحكم الناس وقتها، والكل كان بيجي يسأله هو عن النصيحة. وفضل فاكر إن الخير مش حاجة بتسأل عنها، دي حاجة تتعاش. وهنا خلصت الأسطورة. قولي انت بقى، لو قدامك كتاب زي ده عنده كل الإجابات عن الأسئلة المعقولة واللي مش معقولة، حتى لو كان سؤال تافه يعني، ايه السؤال اللي كنت هتسأله لي؟ قولي تحت في الكومنتس. ودلوقتي حلقتنا خلصت، استنوني بكرة في نفس الميعاد الساعة 6:15 مساء مع صوت طبلة جديدة، هنعيش جوه سحر أسطورة رمضانية جديدة في برنامج من سحر آتي مع مونيكا ميشيل على مونيكروفون.
من سحر آتي، من سحر آتي، من سحر آتي، من سحر آتي. هنا يوماتي، من سحر آتي.